السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ قعدت اسوي ولقيت هذا الزيتون قباله، تشوفونه؟ هذا الزيتون صار له تقريبا سنتين بثلاجتنا، بس ما علينا، هذا الزيتون اصله عراقي، ما تنتهي صلاحيته، والاثبات انه راح اذوقه قدامكم. خاشوقه، شوفوا لونه، شوف شوف. أوه. يا ويلي اتطشر. اوه، هاي 4 زيتونات. 4 زيتونات ذني. الزيتون العراقي ما تنتهي صلاحيته.